عشان نحييكم في Super Biker، une nouvelle vidéo. اليوم ان شاء الله غادي نكتشفوا جميع بين احسن les scooters اللي تقدر تشريهم بدون رخصه السياقه، هي الاوستين سترادا موديل 2025. ولاول مرة في المغرب شركة الاوستين كتدخلنا هذا الموديل اللي ناضي، ال design ديالو خطير ديال بصح، وفيه ماكينة 49 حارة وقانونيه. غادي نتيستيو هذا الموتور وسط المدينة وفي الطلاعي وحتى deux places. كما كتشوفوا سيادنا على انه كيجي فيه واحد ال design اللي مهيب وناضي، وهادشي باش معروفة الشركة الاوستين على انه كتخدم على ال design وال qualité ديال ال carénage يكون ناضي، وحتى الماكينة كتكون عندهم حارة. بالنسبة لل compteur ديالو digital، عندنا واحد ال coffre زوين. حتى بالنسبة لل coussins مخدومين ديال بصح، coffre كبير فيه ال tapis هنايا، tapis زوينه. وحتى الا ما كفاكش هاد ال coffre عندك واحد الباليزه اللي زوينة وكبيره اللهم بارك، وتقدر تهز لك السخره ديالك كاملة. موطور بطبيعة الحال ديال وسط المدينة والاستعمال اليومي، تخدم به تصابيه فيما بغيتي. فيه ارخص assurance كاينه في المطار اللي هي غير 400 درهم 3 شهور عليها، فيه اقل consommation اللي هي 2%. ال freinage القدام disque واللور rideau. اما بالنسبة للصويت ديالو ففيه واحد الصويت اللي ناضي، حنا غادي نسمعوه دابا. الصويت ديالو غادي نتيستيو السكوتر ديالنا وما غاديش نكونوا بوحدنا، deux places، باش هكذا غادي نشوفوه علاش قاد. بسم الله بركة الله، نقلعوا بالموتور ديالنا. الجهد ديالو مقارنة مع 49 فناضي اللهم بارك. موتور زوين في deux places، في départ زوين. les commandes هنا عندنا normal، klaxon، سينيالات، coup de phare، quatre signal وال coupe-courant. حتى هي كيجينا double contact ديال الموتور و double contact ديال المالا. واحد ال boîte prise اللي ناضيه، qualité ديالها حتى هي خدموها مزيان باش ما تهرش دغيا. المرايات ديالو كبار كيبينوا كلشي، واللي بغى يتهنى من هاد الحملة اللي كاينه دابا على ال préparation وعلى الماطر فراه ما عليه الا بشي سكوتر بحال هذا. وما تحقروش الخوت، راه فيه الجهد ناضي اللهم بارك. هانتوما كما كتشوفوا انا والدري صاحبي راكبين وكنسيركوليو مزيان، الموتور كتحس به فيه الجهد maniable. تدخل به وسط الزحام كما بغيتي. هادشي باش مزيان الموتور، بخصوص les scooters كونوا ديال وسط المدينة ومرتاحين في السوق ديال بصح. position de conduite مرتاحة، انا في 180 وشوفوا رجليا كيفاش محطوطة مخيرة. وحتى اذا كنتي قصير فما غاديش تلقى مشكل في السوق، غادي تحط رجليك normal. freinage هو هذاك. بالنسبة للرواد اللي كيجيو فيه tubeless و qualité ديالهم مزيانه وما كيزلقوش في الشتاء. عاوتاني واحد الطلعة حتى هي قاصحة غادي نتيستيو بها مزيان الموتور باش هكذا نعرفوا الجهد ديال 49 في هاد الاوستين كيفاش دايرة. ها هي الطلعة اللهم بارك، انا طالع بالستين عادي اللهم بارك، عادي ما لقيت حتى شي مشكل، ما كاين لا فشوليه لا والو في الطلعة، وراني deux places. هذا باش مزيان دائما باش جيت تاخذ شي موتور 49 خاصك ضروري يكون داك الموتور ناضي في 49، فيه ماكينة حارة بحال هذا الموتور بالضبط، ما كيفشلش في الطلاعي ولا في الطريق، بالخصوص في deux places. يعني ملي تبغي تشري عارف راسك شنو هادشي. و les scooters 49 ماشي كاملين بحال بحال وماشي كاملين فاشلين. شي سكوترات اللي ما يقدروش يطلعوك مثلا في الطلاعي. هادشي علاش ملي تبغي تاخذ موطور خصك تاخذ شي حاجة اللي qualité ناضيه. وكيبقاو هاد les scooters ديال الاستعمال اليومي تمشي بهم الخدمة ولا تخدم بهم في livraison. حتى الا خدمتي به في livraison غادي تخدم مهني، يكون فيهم ال consommation طايحة، مرتاح، الجلسة فيه مرتاحة، وحتى اللي مواك جالس مرتاح. وكأول موطور ساهل في السوقان، واخا تكون ما عمرك حتى بيكالا تقدر تسوق هذا الموطور، حيت فيه غير كسي فراني، هذا ال frein اللور، هذا ال frein قدام، وال accélérateur، يعني basique وساهل، vraiment ساهل في السوقان. تشد غير l'équilibre ديالك وتلقى راسك تطير فيه في السوقان اللهم بارك. هنا عندك فين تقدر تحط السخيره ديالك، وهنايا كتحل حتى هو عندك تقدر تحط التليفون ولا اي حاجة في السخره. موطور صغير ما كيكونسوميش، فيه l'assurance رخيصه، وال pièces ديالو موجود، اي حاجة كتجيبها الاوستين، اي كاع les modèles ديالهم راه كيجيبوا les pièces de rechange كاملين، اي حاجة خاصاتك سواء في الماكينة سواء في ال carénage. وتيبقى هذا الموديل بالضبط ما بين احسن les scooters اللي بدون رخصه السياقه تقدر تشريهم حاليا دابا في المغرب، اللي الثمن ديالو 12000 درهم و900. الثمن كما كنقول دائما ديال الدراوش في الاستطاعة ديال الدرويش انه يشري سكوتر جديد ويتهنى من l'embouteillage. ولا شريتي هاد الموطور جديد فراك غتنسى ال cycliste واحد العامين ولا 3 سنين، تبقى دير غير vidange ديالك وتبدل les plaquettes وصافي. هاد الموديل بالضبط اللي غتلقاوه disponible عند كاع les revendeurs officiels ديال la marque اوستين في المغرب كامل، وحتى بالنسبة les pièces de rechange ديالهم فغتلقاوه disponible عند كاع les revendeurs. هذا ما كان، تحياتي لكم و tchuss.